والله وصلنا اخوي. احنا ثلاث. احسن. رزقة. طيار آلي، طيارة عادية. كيف نزلونا؟ نزلونا ما بدكم. اوف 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 اوف. شو هالمنطقة؟ هي فيها بوتات. تعرفك بوت ينطح بوت، بس تشوف كم واحد راح نقتل. منطقة بعيدة. والله في منطقة حلوة في هذا. شو؟ بوت بوت شي بوتين. ما في اثنين نازلين ورانا. مشكلة ما بعرفش اطلع. مزبوطش شيء هون. طالعين. هذول اخر شوط هذا. ماشي يلا جهزوا حالكم. حاول تعال يا احمد. هي لا في واحد تحت. هون اقرب خلينا نلم. اغطس اغطس يا احمد اغطس. واحد. لا ارفع ايدك، ارفع ايدك على البلوكات اللي فوق، طلعنا برا هلا. المهم اخذوا سلاح وفرجيهم فيه. خذوا سلاح وتعال يلا. وراح على البيت صح؟ طبعا. يلا يلا تعالوا معي. راح هون. Enemies ahead. صار وراي. وين اخش الان؟ اقعد. انتو؟ خلاص. جاهز. يا شو بدك اياه؟ تعال خذ الاوزي، تعال خذ الاوزي مني. وين؟ الاوزي هي رصاصه. يلا. نعم بابا. نعم. هاي بابا يلا طولش. هاي بابا. هلا. هلا. مين اللي وينه الفنجان؟ وينه؟ شو قلت لكم هذا بوت؟ هلا. والفنجان يابا. بابا. هاي عندنا موتور ابو 3 اشخاص عشان نركب فيه لما نيجي نروح. طيب؟ لا بابا. تعال. اها. انا اللي ضرب. انا بتسلى بتسلى. شو؟ والله رصاص صح، جاي رصاص ثاني. وينه؟ طلعك؟ ولو والله اللي رش معي كاتم صوت انا. وانا مش داري بعد كاتم صوت. في واحد ثاني. والله مليانة بوتات هاي. ايوه هاتوا من الزاكي هاتوا. اقرا واحد احمد جنبك. يلا هاي فرد الدروب معي بدي اضربه هون. طيب لا مش هلا اضربه كان قبل ما يقفل ال zone. ايه فوت جوا ال zone، فوت جوا ال zone اضربه باش تنزل لنا سيارة هسه. فوت جوا جوا الدائرة احمد فوت برا. ماشي هو مش راح يعطينا يعني قفل صار الضمان يعني. هي UMP مين بده؟ ها. هيا تعال. هيا هون على الركاب. فيش كاتم معها. هاي انا دمي معلش دمي انا. بلاقي scope 6 يقول لي او 8. ماشي. واقف جنب بابا. شفت اكم bot يا كريم؟ بوتات هاي هون لانه بعيد عن المنطقة. بدك رصاص 9 تعال. جايك. I got supplies. يا شحمان. ضربته؟ طيب ماشي اضربه. خلي لك ساحة لفوق. عادي زمان لو ضربوا على الارض بيجي. الله بس على ابواب. وين الطخ يابا؟ عندي. في حدا يعني؟ اه طخاف واحد. طب قول يا راجل قول. معاه حبة M4 M16. ال drop نزل. لا لا يمكنش معه. انا جايكم، انا بعيد عنكم اصلا. وين ال drop؟ وين يا احمد؟ في رشاش اذا بدك. اوه. ايش الرشاش؟ في رشاش اللي هو الشرشور. ما ينفعش. هذا الدرع منه، درع وبارود قنص scope. في سيارة، في سيارة جاي، في سيارة جاي، خلينا على السريع، خلينا على السريع، يلا يلا. خلينا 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 نعمل كمين، يلا بسرعة بسرعة قبل ما يشوفونا. يلا فوت. هاني فايت. هيدا انا هون شايفتي؟ خلينا جنب بعض، يلا يلا. تعال عندي عندي. اصلا بتخبوا ورا الحيط هيك، مش كاشفين كثير. هم بتخبوا ورا الحيط. قنابل شباب، قنابل. فيش معي ولا قنبلة. ايش؟ مشكلة ما شكله اضرب قنابل فيه هذا. وهيجوا من ورانا معهم سيارة، راقبوا المنطقة. صوتك بابا. وينها؟ بابا تعالي هون. كانوا ما اجوش؟ تعالوا شباب تعالوا. صوت مشي. انا انا انا. bot bot هذا bot. طخيت انا. هم يعني اجوا؟ خرداش انا. شباب طخيت. طب علي. علي وينك يا بابا؟ انا جاي جاي جاي، في غيرهم؟ في واحد طخ علينا. طخيتهم، طخيت واحد انا، في غيره؟ هم اثنين شايف عرصات شايفيننا باقيين من تحت. داوي حالك، داوي يلا على السريع. في منطقة. auto box سمعتها حرام. scope 6 8 قصدي. اه طب ركبوا باروتة. باين ماخذينه. اه هسه بركبه. يا الله هو ركب لحاله، بس بدي قناص له اذا فيه. وين؟ مثل كاتم. هذا اللي قتلتوه هون شفتوه ولا ما شفتوهوش؟ شفتوا شو معه؟ في هيا هون. اللي قتلتوه، اللي قتلتوه انتو، اللي قتلتوه انتو. هذا الكاتم الي؟ لا مثل الكاتم لل شو؟ UMP شو؟ كبش تعال تعال احمد ال UMP، تعال تعال كريم، خذ هذا شوف بركب عندك. بدي كاتم لل شو اسمه السلاح اللي معي. كاتم 16 يعني. ال zone صار ورانا، خلينا هلا نطلع ناخذ سيارتهم هذول نشوف وينها. في اطلاق نار علي، في اطلاق نار كنا. كريم كريم انت كريم اللي اطلقت النار. طيب شوفوا سيارتهم هذول وين زتوها. اكيد صفوها ورا التلة هون ولا هون. صف يعني. جيب كان معهم السيارة، من هلا هيك ننصاد احنا. البيوت هذول. شوف اي حدا بعيد. طلع البيوت هاي اللي قدامنا مشكلة. خلصنا خلصنا. ايه شو اللي صار؟ ليش؟ لا ليش متغير هذا؟ مش فاهم انا. طب علي ليه فيش معك دم؟ ايه والله ليه؟ الله لا يطيرك يا احمد، احكي. في واحد بطخ. بطخ شوي بس عبي دمي. شهرين بطخ. بس حدا هي. شوي شوي بس بدي دم انا. مش منتبه دمي والله، غريب. كريم بعدش بقى، كريم بعيد صرت. شوي انا استنوني قبل ما اجي. شفتوا واحد بيت؟ الله ابو علي. والله جاي. عبيت دمي، بس منتبه منيح اللي قلت لي. كنت في معركة بتعرف يعني. مصاب. البيوت اللي قدامنا هاي اكيد فيها ناس. كان في طخ. من وين؟ كريم شايف حدا انت؟ انا مش شايف. حددتها واحد كنت شايفه من شوي. روح اقتحم يلا. انتبهوا بس. يمكن جوات هذا البيت. خلينا نتحرك، خلينا نتحرك يلا. تعالوا شباب خلينا نتحرك. هي ام حمزه بتبعت. شو؟ ال zone ورانا شباب يلا. يلا بدها تلعب. مين؟ مين بده يلعب؟ حماتي. امي بتبعت لك؟ اه حماتي، حماتك بتبعت لك؟ يعني فاضيين روح نامي. استنى خلص طلوش مرة واحدة، طلوش. خذوا cover، خذوا cover. كلاب. انا هسه داخل شط بدي اروح لان عندي يوسف. استنى طلوش هيك مرة واحدة تحت، فقدوا اول اشي اذا في حدا. تنزلوش تنزلوش. بلاش احنا نازلين الجبل نغدر. قدم كريم، قدم لعندي. كريم فصل ماله، جا اتصال كنه. احمد استنى شوي، انت بتركض. كريم فصل ما عنده. احمون، احموني. قال احموه. موني وينه هو؟ فوق على راس الجبل، فيش حدا عنده. اكتب له. قال يلا بس شوي. كلها كلها يلا يلا هلا قربت تخلص بس 5 دقايق. وين نستناه؟ هون حممتنا هذيك المرة. الموتة. طلع لنا واحد هون، مشكلة. نلعب معي؟ لا ابو علي بده يروح. ابو علي بدكش تلعب بعدها؟ بدي اطلع، بدي اروح لان بستنوا فيي، انا عند دار اخوي خلص. طيب يلا قرب يخلص الشوط هذا. قربنا نموت انت اقول. وين الناس؟ فيش ناس. مش عارف. كريم شو كريم؟ كريم روب. كريم سامع؟ عند القصف كريم، يمكن يموت في القصف. ليش جاي هون على فكرة؟ Enemies ahead. وين؟ في حدا؟ يمكن كريم بيحكي مع حاله. Enemies ahead. كريم بالزوم. Enemies ahead. كريم بالزوم. إذا في سيارة حوالينا وينه؟ واقع كريم. في سيارة تلاك؟ فيش. مش سيارات المشكلة نروح نجيبه. سيارات وش اشي هون. المنطقة بتخوف. هاي طلع من الزوم. يلا كريم شد شد شوي. احمد تعال نستنى بالكنيسة. احمد خلينا نكون مع بعض. احمد تبعدش. طيب هيني هون. بس خليه يغطى هلا بعيد عنا انت. بعدين هاي المنطقة ما حداش ماخذ، ما حداش، حداش ملوتها هاي المنطقة. في طخ في المنطقة اللي أنا فيها. طيب استنى استعجل، طيب ما تطلقش ولا نار، راكب من بعيد. طيب. انه راح عنده الصوت كريم، اللي هو طفى الصوت. بيبعت على الفيس على الماسنجر. لا بطخ كريم. ما بحكيش، أصبح أصم. دير بالك هاي المنطقة صعبة شوي ولا ذكية. وكان في طخ قبل شوية. في قتلى وجرحى من هنا. مش مبين، مش مبين حدا. هاي أكلت طلق، أنا أكلت طلق. أنا أكلت. فوتوا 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 لجوا، فوتوا لجوا. في هذا جاي، في هذا جاي. كريم غطي غطي عليه. فوتوا لجوا. من وين جاي؟ من تلاكم ولا من تلاي؟ مش عارف، حب دم على السريع. انا مكشوف كهد ظهري مكشوف هيك مشكلة. المفروض ضربت علينا قنبلة، مشكلة هذا بس قتلنا. Enemies ahead. طخيت يا شباب. وينه؟ من وين احمد وين؟ مش عارف. واقف على يمين الطخ. مشكلة هاي. انا قنبلة. شو اللي هو هاي اخرى واحد. ريم ريم. ساعده ساعده كريم، سيب سيب ال team، سيب ال team. خلاص جاهز ال team هيك جاهز، فيش حدا. خلاص بديش اشي من هدول. محمد لا. هاي تعال بعبي انا. دير بالكم بس. Enemies ahead. لحظة يا كريم لحظة. في حدا هون؟ دبعت ابي معاه. ابو علي؟ شايف هاي فوق محل ده علام؟ Enemies ahead. نروح نطلع عليها يلا. دير بالكم. يمكن يكون في احد. طب انت خلينا اول. يعني الدائرة كتير صغيرة. اكيد في البيوت هدول هم. فيش حدا هون هلا. وينكم؟ ابعدوا عن ال I got supplies. ها كريم فوق اطلع. مليان رصاص UMP هون. انا اللي طاخ. كار معاه كار احمد كريم؟ مين معه كار؟ احمد معك كار؟ كار ماجنوم. شو ال scope اللي معك؟ Enemies ahead. معك scope يعني. في حدا هون ورا التنكات؟ ورا التنكات في حدا؟ خلص هاي شفته. هاي هاي بمشي هاي. ارمي قنبلة. معي. راح راح راح. لف على اليمين، لف على اليمين. هاي صبته صبته. محل ما بطخ انا، شفت وين بطخ؟ هون هون يلا طخ طخ طخ. رصخ. بس انا خليه يطلع راسه بس. صبته براسه. تحت راسه فتح، راح طاسته، طخ له كريم، طخه، لف عليه من ورا الصخرة وطخه. المشكلة انا مش عارف اضرب قنابل. علي علي. جرب. لك اختك اشتاقت لك، خلي العب معها. مي كيف حالك؟ خالو بتقول لك ماما العب معها صوت. بس اضرب هالواحد قنبلة، بدي اروح والله يا اختي. ولو ما وصلتش هاي. هو عند خاله يوسف بده يروح، بقول لك بس شاف الله. بس شوف. هاي طلع راسه يا زلمة، شفتوش؟ بيي بس قيمة القناص يا الله، والله كان شمطه اياه بنص راسه. فتحته. عشان تزبط الطلقة. ابعد من قدام احمد. احمد. اذا مين هذا اللي استنى شوي. يا الله. ايه اصبر. من بين الزينكم بين هيو. صارت تزبط معي. خلص هي شمطناه. مسكين انحشر. شفيت عليه والله. الدائرة تغيرت احمد، يلا الدائرة تغيرت، خلينا نروح. وين كريم؟ وين؟ كريم حدد كريم، انت ما بتشتغلش على خاطرك. انا بدي كاتم لهذا السلاح اللي معي. ايش؟ ايه؟ نزلت لسه. ابو علي؟ تلعب شوط قال ولا لا؟ مش سامع. بدك تلعب شوط ولا لا؟ اسكي اس اللي معي. ايش تحكي؟ لا هذا مش هذا. اضبط عليه. بدك تلعب ولا لا؟ بعد هاي لا ال game هذا لا. ايه والله ركب. قلت من اول متيسني. بدي اطلع، صرنا نطلع. بعد هذا ال game بدي اطلع، يعني هذا لعبته اصلا زيادة. اما بس اروح اذا صار مجال بلعب. ايه ال zone ورانا. بس خلينا نتحرك يلا. بروح صار. يلا يلا انزل انزلوا. احمد خلينا ننزل. ال zone ورانا صار، يلا يلا. يلا يلا قربت. خلينا جنب بعض، وينكم؟ من هنا قدام. دير بالكم تطلوش مرة واحدة. من هلا هم رابطين لنا زي ما ربطنا لهذا احنا. خلينا نفوت احدى البيوت. هلا اللي بنصاب ما تطبخ. ضايل اثنين بس، اثنين ضايل اثنين. بابا. لا. هيطخ هيطخ. كار كار هيا هيا. خلاص قتلته، ضايل واحد، هذا لحاله. ضايل واحد، ضايل واحد. دير بالكم، ركزوا ركزوا، خليكم قراب على بعض. حنان اقعد منيح بابا. احمد تفوتش تفوتش مرة واحدة. خلينا جنب بعض. في واحد معه كار، هذا مش اللي طخك كنه، يمكن اللي طخيته انا. ليه؟ بابا بابا. لا بندور عليه. بابا. كريم وقت كريم. هانو هانو هانو. شو هانو هانو يا بابا؟ بابا. بابا. هانو. وينه؟ ماله بطخطخ، ماله؟ ليش بطخطخ يا زلمة؟ ليش بتطخطخ؟ وينه؟ وينه؟ يلا ننزل ندور عليه. دير بالكم، خليكم هيك على الأطراف، دوروا على الأطراف. لا بتخلص من لو طخ. الزوم صغير هلا ببين. يمكن هو عادي ماخذ تانك فوق اشي هيك زي هيك، الله اعلم ماخذ له تانك فوق. صغرت الدائرة كمان مرة. صوت بابا، بابا صوت. علي ندور عليه هلا بين الكراكيب هاي. المشكلة المشكلة هون انه مليان اشياء اغراض وهيك. يعني انا حاليا الزوم حامي ظهري، بس هون مش محمي ظهري. عليه. مين معاه طلق اخضر؟ ايش انا اخضر؟ كلاشنك M 16 معي فوق زيادة؟ فوق. يسلم. بس ما هي خلصت اللعبة تقريبا. يلا قربت ال zone، ال zone عندنا لساته، خلينا هون خلينا هون، بس خليه يطلع لحاله. دوره دوره بركي شفتوه لما يطلع من ال zone. انا بقول انا شاكك انه فوق. هو بأحد التنكات هذول اللي فوق 100%، بس اذا اجى عليه ال zone بيضطر ينزل. احدى الابراج اللي هون هاي. يابا صوت يابا، والله مش عارف اركز منك يابا. اعتقد انه هون، اعتقد انه بهذا البرج اللي فوق. يسلمك. بابا بابا. السلام عليكم. بقدر اجيب قنبلة فوق، بدي اجرب اضرب قنبلة فوق. من هون اجرب اضرب. ولا ما لحقتش. ارجع ارجع ارجع. يا الله انحشرت. تعال فوت، تعال. هاي الكبسات انا بكرهها. خليك خليك فوق، خليك فوق. هلا بيجينا احمد، ارجع احمد. طب ارمي قنابل بسرعة بسرعة، تعال داوي داوي كريم وداويني بسرعة بسرعة، داوي واحد فينا. تعال داويني احمد، احمد هيني فوق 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 بسرعة. وقف. هيني هون يا زلمة. داويك يا زلمة هيني هون. مالك احمد مالك؟ يا زلمة متت. زلمة هيني احمد. راضي تعطي الاشارة. هيني يا زلمة انت بتوم يا الله. أحمد. والله ما راضي تعطي الاشارة. يلا يا زلمة يلا. كان صرت بخلص. تحركش تحرك. الاشارة مش. تعال هون تعال هون، فوت لجوا بسرعة، تعال عندي، وين رايح؟ مالك نزلت تحت؟ وقف وقف تحركش. يا زلمة انا فوق، شو ما تحركش؟ خلص قتلك يا زلمة، مالك يا زلمة؟ زلمة انت بتحركش انا. تحرك. زي ما انت كنت تداوى فيه ما كنتش اتحرك انا. وخينا عندك. مش عندي، انت مش عندي، انت تحت. انت دشرتني ورحت، كنت تداوي فيي. زلمة والله انا معلق عندك النت شكله. مش عارف. يلا بسيطة بسيطة.